30 مليون سنتيم. المغاربه، استاذ اللي قراني بغى 30 مليون وانا تنقولها ليه 30 مليون. الله يكون في العون. تنبيع انايا الحوت هذا تيتسمى درت المغاربة تجاره، منين وقفوا معاك وليتي انت باش تضرب بهم البيلانتي. 30 مليون واستاذ، 30 مليون وبزاف استاذ. واخا تكون باغي تحرر ايران اللي ما فراس الجميع، انا ساكنين في دارنا هي مع صافي دابا انت قلبتيها تنوح بكوشكا كي المرا كي الوليه، ملي انت ما قادش مشرق الفم ما تعيقش على الاستاذ ديالك. سمعتي 30 مليون صافي تخلطوا لك العرار، رجعتي كترياقتي على راسك. ابيع الشرين معفن، ابيع السردين خامج، اش داك الاستاذ تعيق عليه؟ والله تتخرى له 30 مليون حقه هذاك، رزق داك السيد هذاك، لانه ضرب تماره، رباك في الصغر ورباك في الكبر، بزاف عليها صاحبي، الله يحسن ليه العوان. دابا رجعتي كتقول انا عايش غير مع با وكذا، مشات ديك القضية ديال انا مطفرو وعندي الرونج وما نعرف شنو وكذا وحنا جبناها وما نعرف فين مشى دابا داك الشيء؟ رجعتي كتمسح السما. والله تتخرى السيد 30 مليون ديالو، لانه ضارب تماره معاك غير انت بوحدك، رباك في الصغر وغير رباك في الكبر.